بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد خير خلق الله وعلى آله وأصحابه من والاه إلى يوم الدين. أحبائي حبيبتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. المريض ربي يشافيه، واللي يتمني حاجة ربي يكملوا بها، واللي يتوفى ربي يرحمه، والله ربي إن شاء الله يصبر مواليه. صلوا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. أحبائي حبيبتي، اليوم راح ندير لكم طبق ساهل ماهل تقليدي اقتصادي يوالم تاع الشتاء تاع هذا الوقت. راح ندير لكم الحريرة راح نديرها على طريقتي انا، وكل واحد كيفاش يديرها. بصح هذه طريقه مامي فوفا. الخضره هنايا عندي تقريبا الخضره كاع، واي حاجه باغيه تزيديها هنا ولا تنقصيها انت حره. والحريره هذه ولا غير حيله من الحيل باش اللي دراري ولا اللي ما ياكلوش الخضره في الدار دخلي لهم هكذا في الحريره تميكسي كلش وما تبرش. انا واش عندي حبه بطاطا، هاي ليك، عندي حبه قرعه، حبه ونص، زوج، انت واش على حسب قدرتك، انت واش عندك. عندي حبه طوماطيش، عندي بصل. انا في الحقيقه ماشي موالفه ندير لها البسباس، بصح اليوم حبيت نزيد ندير لها هكذا نص حبه تاع بسباس. عندي زروديه، عندي الكرافس. كاين اللي ما يحبوهمش يصيبوهم في الماكله. ديري الشطبه تاعك هكذا كل زوج، يطلقوا لك البنه ومن بعد نحيهم. بصح انا نميكسيهم ونقطعهم هكا صغار، نقطعهم هكذا مرصوات صغار باش كي نميكسيهم ما يبانوليش. عندي الثوم عندي درك ندير في القدره في الديبي ونخلي السنه ولا زوج ومن بعد نكمل بها، نجي راح نطفي. عندي وريقات تاع رند، هذه فيما يعني الخضره. سي نورمال. عندي الفلفل الاحمر، عندي مزيج من القزبر والمعدنوس، بصح نزيد القزبر اكثر من المعدنوس. عندي الحميصه كاين اللي حاب يديرها في الديبي، انا خطرات نديرها في الديبي نميكسيها مع الخضره كامل، وخطرات نحب نخليها حتى كي نجي راح نطفي القدره تاعي مور لي نميكسيها مور لي نحيها نزيد لها الحميصه تاعي. عندي شويه تاع دندش، تحبي ديريها بلا دندش تنحيه، تحبي ديريها بالبولي ديريها، تحبي ديريها نديرها خطرات غير بلا كركاس، تحبي ديريها بالكركاسه الصدر تاع الدجاج بلي بولات كيما حلات لك. ما عندكش ديريها وحدها، صدقوني غير تجي بنينه فوق العطار. وعندي هنا العدس العادي نديرو بقشورو. وعندي نولي نسبق لكم من العدس هذا الكوغاي ثاني نحب نزيدو هكذاك كي يكون كاين في الدار، كي يكون ما كاش تحبي ديري لها ثاني. عندك الحفينه تاع اللوبيا، ديري لوبيا. انا من ذاك ندير لها اللوبيا اليابسه نشمخها، نديرها سوا الحمراء سوا البيضاء تجي ثاني. الشغل هذا الحريره لا يملك كلش، واش عندك ديري بدلي هذه بهذه. عندي ان شاء الله الروز، انا ندير لها كيما كاين اللي يديروا التدويره هذيك يديروها بالفرينه، انا نديرها بالروز. وخطرات كي نكون مكثرت لها الخضره ومكثرت لها هذويا اللي بيمساك يكون عندي الفول ثاني، الفول تجي هايله بالفول. اليوم واش حضر لي الفول الله غالب. خطرات ما نديرلهاش كامل الروز، نديرهم غير بالخضره ولي ليغومساك هذو لوبيا فول حميصه تجي هايله. وفيما يعني لي زيبيس ندير لها تقريبا كلش. الملح لا علينا، عندي الكركم قلت لكم اللي ما نستغناش عليه، شويه تاع فلفل الكحل، شويه تاع قرفه. وبما اننا رانا في فصل الصيف انا ندير الزعتره ولا الزعتر. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله، رانا في فصل الشتاء الواحد يهضر في حاجه وعقله في حاجه واحده اخرى. ندير لها شويه زعتر، شويه القزبر مرحي، الزريعه كانوا يقولوا زريعه تاع القزبر، كانوا يقولوا لها القزبر مرحي، سكنجبير، شويه كمون. وليبيس اللي نكثر منه بزاف ندير في الدوبي وندير مع التالي سي بيان كل كرويه. الحريره كرويه، لا ما فيهاش الكرويه ما توليش حريره. كاين بزاف الناس ما يحبوش الكرويه، بصح ديروها بالكرويه تشوفوا. دوك نفوت للقدره نرمي كلش هكذا صحيح كيما راكم تشوفوا كلش كبير، ونولي لكم ان شاء الله نوري لكم في القدره كيف عندنا نحرك. بسم الله. انا حطيت القدره تاعي نرمي كلش. انا نحب نقلي في الحقيقه ما نكذبش عليكم. نرمي القرعه تاعي، نرمي البطاطا، نحب كلش يتقلى، نرمي كلش هذه فيها. هاي هاني رميت القرعه والبطاطا الاولى، هاوليك البسباس، هاوليك البصل، حتى الوريقات تاع الرند نرميهم لتحت. هايك الثوم طوماطيش، هاوليك كلش كامل. انا من الناس اللي يحبوا
نقليو القدره، نديرها ساعات بارد في بارد، بصح كي تقلي القدره مش عارفه تجي ديك البنه تاعها سبيسيال. دوك نخليها تتقلى القدره مليح مليح، ومن بعد نولي لكم ان شاء الله نمرقها. هاي ليك القدره تاعنا بعد اللي تقلات، هاي ليك قلات بيان كوم يفو. ندير لي زيبيس تاوعي كيما قلت لكم قبيله، نفرغ كلش على ضربه. هاي ليك وندير كلش دوك خلاص، ندير كلش، ندير العدس، ندير كلش هكا على ضربه ونمرق ونخليها طيب. وحاجه واحده برك، الروز اللي نخليه مع التالي كي قريب طيب القدره تاعي 5 دقائق 10 دقائق، على بالكم الروز ما عندوش الروح، نديرو هو التالي والميكس. نكمل العدس هذا هاوليك. وثاني الحريره نحب نديرها ثاني، ندير لها الكابويه الحمراء، صدقوني تجي واحد البنه فيها ما تتصوروش كيفاه. وهاوليكم الفول، شوف انا راه يبان لكم. سمعتني جارتي كي في التسجيل دوكا، جارتي دخلت ليا صارت نسجل كي قلت لكم ما عنديش الفول، راح تبعث لي شويه مع بنتها. هاوليك الفول زيد نديرو لها، تحبوا تقشروا تحبوا ديروه مقشورو كيف كيف هكذا ضرب ونمرق. ندير الفلفل تاعي، ندير الحشاوش تاعي المعدنوس هاوليك، وندير نص قص بربركه ونص نخليهم بعد نشبع بين القدره للتزيين. الكيب تاع الفلفل هاوليك، هذا فلفل حلو، ونمرق ونخلي كلشي يطيب، وبعد ما عليا غير الميكسي كلش هاوليك. والحريره بي فيه طيب، على اللي سبحان الله، على اللي نقطعوا كلش كبير طيب خير من الخضره كي تتقطع صغيره. وما كاش حاجه هنايا يا محسوب تشد الطياب، الفول مشمخ وطايب نص طياب، العدس ساهل في الطياب، الروز كيف كيف. وبعد نميكسيوها ان شاء الله. ونكمل قبل كي نميكسيها نرمي لها الحميصه، خاطر نحب نصب فيها الحميصه، ونرمي لها لي بولات تاوعي دوك نوريهم لكم. هاي ديك لا دنداشي حرشتها كامل واش درت في القدره، نديرهم دي بولات ونرميهم، بصح كي نكمل نطفي الجرحه نطفي نديرهم ان شاء الله. لا كتبت في طبق التقديم نوريها لكم. عدنا احبائي والعود احمد. هاي ليك الحريره تاعنا بعد اللي طابت، هاي ليك عاملين البولات تاعي كيما رميتهم، درت لها الثوم الكربيه، ها الحميصه كيما قلت لكم انا نحب نخلي نصيب فيها الحميصه، كل واحد كيف يحب. هاي ليك الخضوريه تاعها، وكل واحد اللي يحبها خاطره يديرها خاطره، واللي يحبها خفيفه يديرها خفيفه. انا تحبوا الصح كي نديرها وحدها نخطلها شويه، كي ندير معاها حاجه نخففها. وما كاش خبز يرافق الحريره يطيح معاها سويسوا كيما مطلوع سخون، ولا خبز فطير، ولا خبز الشعير، حاجه تاع دار. هاي ليك احبائي صدقوني البنه اللي فيها، وكما قلت لكم ديروها بالدجاج تجي بنينه، ديروها بلا دجاج تجي بنينه. كان الناس ما ياكلوش الصدر تاع الدجاج، رميه لداخل وفتتيه، ولا دوك الكركاسات ثاني العظومه ويطلقوا لك البنه شويه وفتي غير شويه داك الدجاج اللي فيهم، وكديريها وحدها ثاني تجي هايله. وكما قلت لكم في الاول الخضره ديروا فيها واش تحبوا، ونقصوا واش تحبوا، زيدوا واش تحبوا. البقوليات ثاني ديري واش تحبي، ونقصي واش تحبي، وزيدي واش تحبي. شاهدكم في الجنه ان شاء الله. صدقوني توالمكم في هذا الوقت، ديروها سيوها البنات، جربوها سهله. ما تجي هي طيب تكونوا درتوا الفطير تاعكم ولا الخبز تاعكم تاع المطلوع بيه فيه يوجد. وما تنسوش كما دائما نوصيكم احبائي وحبيباتي لي جيم ولي لايك والبارطاج، ولا ملتقى ان شاء الله في حصه واحده اخرى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.